السلام عليكم. هاي لك التجربة تاعنا، زراعة الحليب ومشتقاته. هذه التجربة الأولى، الشجرة الأولى، ها هو المنتوج. حنا دوك نسيو نغرسو كاع الأنواع الحليب. المهم أدرار نغرسوها حليب تاع الإبل، تيزي وزو نغرسوها حليب تاع الماعز، بني ورثيران وما جاوراها، بوقاعة بوعنداس نغرسو بها حليب تاع العكروس. المهم ها هو المنتوج، و منتوج بلادي 100%، 500%. هاولي حليب naturel. Après كاين من بعد مع الوقت كاين نطوروا هذا المشروع، نديروا الرايب، نديروا منتوجات اخرى. المهم هذه هي التجارة تاعنا. هاوليك الحليب، هذا الحليب دوك نديروا له اسم، نسموه الطهراوي، حليب طهراوي، التهراويه. وحنا البلاد هاي تطورت، انتم تقولوا غاريهم ما تقطعوا في البلاد. l'Algérie كاع نغرسها كاع حليب كاع، كاش واحد يسالنا؟ ما كاش اللي يسالنا.